يا زاهو يا زاهو يا زاهو، وينك؟ عجب عجب، هاك هاك تنقد واحد نية. يا زاهو يا زاهو يا زاهو، وقت ها ثم الدار نهار الكل تلاجي في الشوارع. يا زاهو عوجيك عوجيك، امشي امشي امشي، شد امشي، شدي شدي، يعطيك الصحة. بشوي بشوي، شدي هذه شدي هذه، شدي القفة. طيب الله طيب الله، يعطيك الصحة. حطني عندي قداش هي دليلعة، شاهد اللاعة والله يعطيك ساعة الصحة. وين طبت في الباب هم راسن بالقفة والدلاعة كتافي تحت. ما غير ليه هك ليه؟ ما غير تجغجغ، خليني بدي نفس. ما غير تجغجغ باباي هني تو. شكون؟ ما تقول كلمة هكا ولا شكون؟ باباي. اش مجايب اش مجايب نهار مغلق اليوم من الصبح تر ايش يحب باباك؟ ايش يحب؟ شنو يجي؟ صلي على محمد، صلي على النبي يا اخي، ما يجيش يشبهها. يجيب للدار وش فيه؟ وبرا كان جيب باباي حال فترة بحذان وش فيه؟ تراه ما فيه حتى شيء. مشكل باش تعمل لي مشكل تو من البيت. قلت لك ماك المرة باباك راهو عنده عين مشومة، يا لطيف يا لطيف يا لطيف، راهو باباك أحرش. ها تحبي هكا؟ باباك راهو أحرش بالله، عند الضربة تبرك الجمل. سايب عليك سايب عليك من اللغة هالخراني فزير التم من بها وعينيه تبرك الجمل وسخط على راسك. اسكت برك اسكت، ما نحبش تجغجي، ما تطلعنيش قدام بابا. ادخل اسكت. باهي باهي باهي، بشوي بشوي، ساعد روحك، ادخل ادخل تحرك. رد البيت. مش ساعد روحك. باهي ساعد روحك، قلت لك ما تجيبهاش، ما في العام ما تجيبهاش. بابا يدي. شكون اللي جاي؟ شكون استنى؟ عليني برا. شكون اللي جاي؟ برا. الله يقدر الخير. شكون؟ شكون برا؟ تفضل اخوي، مو لاباس؟ تفضل. شكون؟ شكون؟ اش بيه زاد هذا يرعش؟ نعرف عليه بالك شي طلاب ولا حاجة. شوف اش حاجته اش بيه. يا ودي نسيتو. شوف اش بيه يفك علي. تو يا سيد طول هكاك داخل على بيت الناس والمراة داخله وانت جايب جرتي، مو لاباس؟ شبيك بعقلك ولا بلاش ولا ناقص لك؟ تاع الزو تاع الزو. تعاش؟ تاع الزو وانت تهم النقال. اي تهم النقال. بس نقص الضوء. قص الضوء على حتى هو بيه فيه الضوء ساكت ضربه بلا لطف، ما يقوم يخدم نتاع الضوء. اسمعني نقول لك، انا راني اموري خالصة نتاع الضوء كلها خالصة من غير ما ظلك التلفيق وظل. مش خالصة، عندك واحدة تقديرية ما خلصتش ال système نتاعك. يا ولدي انا système وانا تقديري، اسمع اللغة ذيك تاخذ بها، هاو السيستميه وها التقديريه وها تلاشيني وها تريميسه وها الكيلوات، راني هزيت كيلواتي وراني خلصت واموري واضحة معاك وكل شيء خلص من فضلك. شنو في رمضان مش تقص علينا في الضوء؟ يا رسول الله. يا ولدي ذيك التقديريه عندك شهرين من اللي خلصت، توا عندك شهرين ما خلصت. يا اخي كل ما بالتريميسه كل التريميسه 3 شهور. يا ولدي ذاك السداسي الاول. عجب. والسداسي الثاني هذاك خذيت. هذاك السداسي الاول انت خلصت، احنا توا دخلنا في الثاني والثالث والرابع ما خلصت. توني مانيش مخلص. يعني زيد رعش عليا مليح، زيد رعش مليح، انا نقول لك الضوء راهو خالص، راهي اموري واضحة معاك، ما تولد غوره، يا اخي شباب رجعكم راسكم تجوا لي النقار تقصوا لنا الضوء، شهر رمضانكم هاكم تخلونا على الظلمة، راها ظلمه عليكم. المنقله وين؟ انا منقله، وين المنقله؟ تقص الضوء. يا ودي اسمعني اسمعني، انا قلت راي اموري خالصة معاك، من غير ما تقول لي حتى شيء، السيستمات بتاعك ما نعرفها هني. انت تعرف تقرا، انت تعرف تقرا ولا ايه؟ هاي هذيك شنو؟ كي ضربنا على ال système لقيناك مقص خالص. اوه يا ولد السيستمات نتاعكم وكل الروايق هذاك ناحية، ليه تعرفني باش نبدل معاكم ال système. اسمعني واحدة قلت. اسمعني خويا العزيز، ما توصل معايا نحكي لك. اسمعني، كان عندك ما يثبت اللي انت خالص بلا زبون. شكون؟ لا لا ايش فهم؟ جب قول ايش فهم؟ جب مو لاباس. علاش تتفرج؟ علاش تتفرج؟ لو هذه اخر طلع نسرقوا نخطفوا حتى قصتوا في الضوء تحبوا تزيدوا تتفرجوا. ارجعوا ادخلوا لداخل، ارجعوا لداخل شوفوا. يا بابا اش فهم اش فهم؟ لا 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 علاش تتفرج يا لالا؟ انت روحك انت جمعتين كاملين وانت بالبدون نتاعك ماشية جاية تعبي في الماء من عندي. انت روحك كانوا قاصين عليك الماء يا لالا. ولا سيره من احسن هالمناظر للقلب. برا المفرق اقروا مناظرك. شنو الفروخه ذي مساي برا يقري برا برا برا. يعجبكش زاد هاي برا. طلع لها الجيران مرحسه ذما برا يا عم. حاله فرجوا راكم فرجه بري. مارك المقلب بر يا زوزي بر شبك فيه الجيرة المنحسه بر طلع لها المناظر المقلب بر كثير من المشاكل انا ما قدرتش تتبعوا في الزر تو هنا بر مارك مقلب. برا جيب لي توصيل اخوي. بر جيب لي البونو، بر جيب لي التوصيل. لا هات نشوفوا لك. لكن تجي مع بعض. انا عارف راهو ليل نهار كي ظل مغلق ومروق من سبعته راه مغلق عليكم هاك شاورتوا لي عين. برا برا اقعد غادي، برا اقعد. اقعد هكا هكا اقعد غادي كرتع غاديك وهو يرعش خليقة، قلت عليه ضربه تريسيتي 380. ايش يعمل هذا هنا؟ تو ما قلت تفرش له، لا يد عينه حرشه ولا يد في مدخل الدار. الله يقدر الخير، ان شاء الله يقعد راقد يا رب، ان شاء الله يقعد راقد. وطها من سيدي. مرحبا. اش احوالك؟ لاباس؟ لاباس لاباس الحمد لله. يا با طاح الضلاع. هاي طاح. بابا الضلاع مكبرها. الستار الله. الستار الله. ليه هكا دلاع؟ ليه يا رسول الله؟ يا زهر يا ودي لاباس. ليه لاباس؟ ليه لاباس؟ هكا تلقاها عين لاباس. والله ما تخليني ذلك العين. وين العين؟ انا كان وياك عين، نعرف عندك عين حصل اللطف. لاباس. يا لطيف على الدليليع. يا لطيف على الدليع، هذيك كان حتى جت فيني وحدي، هذيك مش شارك فيها انا وفرنك، هو نص ونص 7000 فرنك هكاك. وعلاش وسع بالك، وسع بالك. كيف كان الراجل هكاك؟ بشوية. لا لا خلي بالك يا بابا، خلي بالك. وسع بالك بشوي، هذا الخسرة دي بتاعت مين الخسرة دي؟ حتى تاخذ التاكل. ما تدي حتى شيء، الراجل باكر تندر على البول. الراجل باكر على البول. مبروك عليك. لحظة بشوي بشوي ما خوش. بدي لك والله حلال يعلم. امشي عاد امشي عاد امشي عاد بشوي امشي عاد. تو راك ما تعرفيش وين حطيتيهم، كي نعطيك حاجة حطيها في بلاصتها. ليه هكا؟ تي نلقوهم، اسكت بس. استنى هكا، وين حطيتيهم؟ وين؟ نلقوه، اسكت بشوي بشوي، واحدة واحدة. ما مرة قلت لك في الخزانة وما تتذكريش حطيتيهم. شنو هذاك؟ لا مش ورقة الواحدة، ورقة الماء ذيك. حتى هو الماء مش خالص هذيك حتى هو تنقص. هكا هكا. استنى البر، شوف الساشيه ذيك. كثر ربي كان الساشيات مش فاهمه شيء. هكا هكا شيحتوا لي ريق اليوم. يدي الدلاع ولا يدي الواحد هكا هكا يا حباني. قصوا يا ربي، شمل قصوا. تصوري قص الضوء كيفاش نتفرجني على شورب. شنو؟ شورب كيفاش نتفرج عليه؟ الشورب نتاعك هذا المسلسل، والله ما نموت. محروقة على المسلسل. هذا المسلسل اللي قدامك ايش تتفرجي فيه؟ لا لا بالورق ولا لا بالورق؟ شوفي على الورق، شوفي على الورق، شوفي على الورق. تو نلقوهم نقص. شنو هذا؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ شنو؟ دبوس المعدة باش تعمل هني؟ لكن راك تلبس على هالدنيا. ثبت روحك ندري عليك. نفسك تخبني حاجة ثبتي هكا هكا يا رسول الله. يا بيك. وين الوراق؟ وين الوراق؟ هكا هكا. وراق شنو هذه؟ وراق شنو هذه؟ اسمع، ما تلقاش صداق بالله، تلقاش صداق. صداق تاع العرس. الوقت لو على صداق مولا بيت ما قابلنيش. ما هي امشي قابل. اسمعيني، اصبري شوي اصبري شوي. هاك مش تلقيه صداق والثلاثة مع بعضهم هكا يجننوني. انت وباباك راكم تجننوني. نقص نقص بالله هبلين. تنلقوه وسع بالك. يعجبك وهني نطيشه هكا توكيل الراجل لا وتشوف الورق. باي شنو؟ ها علاش توجي؟ انا نوجو. حتى شيء حتى شيء حتى شيء. اسكت تساي باش ما كفاية تعيط علينا الكل على التوصيل يا بابا، نلوجو على التوصيل. توكيل اسمع بني، نقول لك ما ردي بالك، ردي بالك تعمل لنا توكيله. ها بنتي راهو تعلم هذا عباس. عباسه والله العظيم ما عباسه كان انت. ها يا راك بديت تاخذ وتعت. اش مشي بكلي؟ شو ملزق علي؟ بري يزيد بعد علي لباس عليه اليوم. وسع بالك، انا نلقوش بك هكا. وسع، مش عندك فيه بابا، ايش عندك فيه؟ كثر ربي ياسر وراك عندك ياسر شيء غريب. قلت نلمهم ونقول لك ونحمي بهم الطابونه هناك. نحمي بهم الطابونه. الله يحفظ ضربه على الكرومه. ما تضربنيش ها نقول لك. مش ترمزن علي. يا وبش برا برا حال سايب يا حال سايب روحك. خلينا نشوف الراجل يستنى برا يا زهر. ما تعرفش عليك. برا بابا ارتاح، برا ارتاح. شد بنتي مانيش مغصور تو باش نستراح. قلت لك شد بلاصتك وارتاح يا بابا، ارتاح. ايه ما قلت ليش علاش علاش تلوج؟ ابي رانا نلوجو عالبون وعالبون. تقولوا لي ما بكري ما تقولوا ليش. ريتا اي وين ريتا؟ اي هاو بحذاك. وين؟ هاو بحذاك. وين بحذاك؟ وين بحذانا البون؟ وين بحذاك؟ والله شو يدخل فينا؟ وين فهمتش حاجة بالله. جبت طريقتيش حاجة انت. والله لا فهمت شيء. جنني باباك شي هبلني. البون وين؟ هاو انا بحذاك. عجب. هاو ما تشوفوا فيه. كيفاش تحكي يا بابا؟ ما فهمنا شيء. لا حول ولا قوة. مدة بالله مدة. يا ما كنتش تلوجوا على البانو. علاش؟ على البانو. يا ولدي مش بانو يا بابا، مش بانو. يا ربي يا ربي، هز خلينا نرتاح. برا ارتاح، برا ارتاح. الرقت تغسل فيا، كي شيحت لي ريقي اليوم. الدلاعة معسل. حاسرة عالم معسل. حط وجهي بخدودي كونين، حط وجهي بخدودي. وسع بالك، وسع بالك. نهار ويتعدى. وسع بالك. شب عندي. برا ارتاح، برا ارتاح. يا ولدي برا ارتاح، سايبنا شمنا كتير، انا نلقوك. اخرج يا باي، برا ارتاح. نخرج. برا ارقد على روحك، برا جاي. خرجي بشوية، وسع بالك. هاو هاو خارج، هاو خارج. واش بيك هاي؟ باه يا حاج، باه باه، اعمل كما تحب. هطا وياك من رمضان. شو جاي؟ كل واحد من ناديك، كل واحد من ناديك. ايه هطا ويروح، اسكت علينا بركة. تعدى المسؤولية كل عائلة كاملة سراج. شكون اللي ينوح؟ شكون اللي ينوح؟ على راسك، على راسك، على راسك. بابا على روحك، تي برا ارتاح، شبك برا جاي. فيا لاي، هات اول ارتاح، هات اول ارتاح، سيب فيا، هات. ما عادش تكلمي، ما عادش تكلمي. هو ما يفهمش، ما عادش تكلمي. شوف. عارف النهار من صبح طريق الشيخ اليوم، والله الواحد يفتي احيانا مع بعض. الطاولة مازالت شادة روحها. هاي يا اخي تعطيت الهم بالطاولة. وهاك الكرسي. باري باري. ازهر. نعم. هاك شنو جبتهم لك هذول في الزهاز؟ هذاكم هم عندي اخرين. تبارك الله عليها الكرسي. مازال شاد روحك. باب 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 باب. كرسي يا سيدي. احلال الراجل. يا جنبي واك واك. انا قاعد. جنبي مشير. لاباس لاباس، انا قاعد، انا قاعد. باهي هكا. لاباس لاباس. باهي باباك هكا. واك جنبي هكا باباك يعمل فيه، ها؟ مش يكمل لي عمري؟ ليه هكا؟ اذا هدي روحي بيت نعطيك 100,000 بجاه ربي، هدي طيشيه، رجعية وين كان بجاه ربي. اي اجي وقفيني، اجي وقفيني يا زاهو جنبي دب. يمي انت، يمي انت مش يقضي علي، يمي انت يا ربي هزه، يا ربي هزه، يا رب. هكا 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 زاهو، هكا كنت حل في ظهري بشوي، ظهري بشوي، كنت علي ظهري بشوي بشوي. هاني سايس فيك والله، سايس فيك. عجب. حب يتنحى. رجلي رجلي مرقت فيه في رجلي بشوي بشوي بشوي. هكا بشوي. نعمل هكا زيف. هكا سورية، هكا زاهو سورية. ليه هكا سورية يجيك؟ ليه هكا؟ ليه؟ ما يخرجيه. لاباس لاباس، تو خيط تو خيط. خرجيه هذا هكا السورية. اباي برا مشي جاي، برا مشي جاي. ليه هكا السورية؟ شحب عندي، وريني. شحب عندي بابا، اشحب نحط ايدي في خدودي تو، اشحب عندي. بري هزي هزي، امشي هزي يا اخي. بشوي، وسع بالك يا بابا، وسع بالك. لاباس ما تخافش يا بابا، برا جاي، برا مشي جاي، ما تخافش. زيد زيد ثبت، ايش يحب باباك، ايش يحب عندي؟ الدلاع وفرشخها بتاعت الكليكه، السورية الجديدة ما فرحتش بها وقطعها. راجل كبير. وكسر، ايش يحب؟ راجل كبير. وسع بالك. ثبت، لا زيد بلا زيد ثبت في الدار، هاي زيد ثبت في الدار، زيد ثبت ما تدريش حاجة اخرى. بابا بري. دخلي الكوجين، خلي يكمل لك التلفزة ويكمل كل شيء والفريجيدير، خلي يكمل. راجل خايف منك ومن باباك. ثبت عاد، ثبت، زيد بالها بعينيك. باب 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 باب، هذا بوبا محلاها. عجب. شنو هذا؟ الذوق الراجل بتاع ستاكل برا هو اللي قص. سامحيني، خديها بتاع ستاكل. هذه عينين باباك قصة الذوق. بر خرجي علي، اخرج علي. ماليش خير. سيب انا دار بنتي ولا بنتك. احبيني احبيني على النقال، احبيني على باباك وش يحبني، راهو جهنني، احبيني احبيني يا ربي. اقعد دفاع انت باباك، اقعد دفاع انت باباك. بشوي هكا تو بابا. ولا كايب عليك الضربة. هكاكا بابا تو هكاكا النقار هكاكا او جيت. واحد مش مخ جوا في الدار، حتى في داره ما عادش ينجم يعيش. هودي بشوي بشوي. النهار المبروك هودي، مبروك عليك وعلى باباك. الله لا تربحه. اش مجايبه، اش مجايبه. احسب لي باباك. كسر لي بخاري، خلاني في تركينه. نقول فيها هو هني تو. اصبر، وسع بالك، وسع بالك، اطلب مش فاهم. وسع بالك، النهار هاو تعدى. الصبر يا رب، الصبر. يزم العياط، الجيران تسمع. في بابا يرزي بري روحي، يزي علي، يخرج علي، يزي علي. نقص من حس علي، نقص اقعد فيه. السلام عليكم. الله يعينك. سلام. libre خويا، libre. تفضل. الله يعينك. يعيشك. المروج خويا. المروج. المروج. المروج الرابع. رابع؟ في الوقت البيت. قريب نروح ما نكذبش عليك. ايه قريب نروح. هذا كورسه في ثنيتي فهمت؟ لا عاد شنو اللي قصديتك ما هيك ديما تدلوا خويا. خويا شو نعملوا؟ ما انا تعبنا. نبهوا عليكم قد ما نبهوا عليكم قد ما نبهوا عليكم خويا. شنو نبهوا علينا شنو؟ نبهوا عليكم شنو اللي شنو باش نروح تغزر المنقاله. السلام عليكم. لا مش شاري لك تغزل الوقت وتغزل المنقاله. عندي وقت خويا. لا لا بالله في طريقي قمرت. انا قمرت مزروب على الاخر على الاخر. عندي حالة قمرت. يا سلام عليك لك. شو قمرت؟ قمرت انا قمرت كا urgent. يا عجبكش هذا. بالله لحظة عايش خويا لحظة. سامحني بلا لحظة تقرا فيك اليوم انا قاعدة. لا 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 ما قلت شيء نحكي مع التاكسي. ساعدني قمرت في ثنيتي خير. 30 دينار خويا وتوصلني 30 دينار وتوصلني مزروب على الاخر نعطيك 30 دينار. 30 دينار وتوصلني. انا لا يا ودي وين يطلع؟ كرهبتي حرفيا. لا سامحني وين تطلع؟ وين تطلع؟ يا ودي انا دقيقة لا دقيقتين. ايه خلينا نوصل. يا محمد يا نكلم فيك انا يا اخي تتخرع ترشق انت في كباريه ولا شنو؟ يا اخي تتخرع ترشق انت في كباريه ولا شنو؟ لا كلمته وانا قبل شنو معناتها؟ انا نتكلم انا المعني بكرهبتي يعجبك شبيك يا معلم. انا 30 دينار خويا قطع حساب. لا يا بابا 30 دينار وانا صانع خويا. لا يا خويا يرحم والديك. لا لا انتم اللي فزتوها الخدمة هذه. علاش؟ شنو 30 دينار؟ لا يا بابا لا يا بابا لا يا بابا انا تخدم عندك الكورسه العادية normal. وصلوه كمرة بعد شيء. لا يا بابا انا بيدي مزروب. انا بيدي مزروب عندي. لا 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 مرتي ولادي يستنوا فيا. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. لا يا اخوي والله كانت تعطيني 30 دينار راني هبط. لا 5000. لا ايش بيك يا بابا؟ جاني استعطى فيك انا. لا يا بابا يرحم والديك. اهبط عليا يا ولدي اهبط. يا سيب يا ولدي اهبط عليا. شنو اللي نسيبه هذا؟ لا ما تكلموش. لا يا سيدي لا يا بابا. لا قطع حساب يا اخوي. لا يا سيدي. لا يا بابا الغالي. شنو تكلم فيه بالسياسة؟ تكلمني بالقوة؟ ايه اسمع. شنو معناتها تكلم فيه بالسياسة؟ يا ولدي ان شاء الله يعطيكش 100000 انا مانيش هابط من هنا. تعطيهم لي انت؟ نعطيك 100000 نتاع شنو نعطيك 100000؟ لا يا بابا عندك كورس علي رمضان يا ولدي رمضان ولا عيد. عاود زيدك دينار. لا شنو تزيدني دينار؟ يا ولدي لا يا بابا مانيش هابط تعطينيش 100000 مانيش هابط. والله يظهر فيك باهي. لا لا مانيش باهي. ماشي المرور ماشي المرور. لا يا بابا الغالي لا لا يا خويا باش تقول لي نوصلك البروج ونهزو قمرت ما يطلعش معايا السيد هذا. لا لا هو باش وصلني قمرت. باهي وانا صانع تحرمني من 30000. نحبك من 100000 نحبك. انا طالع وانت تقول لي لا مروح. اي قطع اقسام. مروح تو قطع اقسام. وعليها. لا يا خويا ما يا خويا انا برجو ليك. يا حريف اسمعني اسمعني. كلموش يا كلموش. مسوش يا سيدي مسوش. يا ولدي يا ولدي ما تمسوش يا ولدي ما تمسوش يرحم والديك يا معلم. هذاك حريف ما تمسوش عندك حق تمس. عبارة حليف باب الدار انت تو في بالك ولا والله احكي معاه من الشباك. والله احكي معاه من الشباك. من فضلك الدار متربي انا كنت عارف سكر فيه. يا لا اسمعني اسمعني. يا برجولية شيء يا ودي خلينا نخدم على روحك. لا لا ماكش خادم ماكش خادم. 30 دينار نازل فوق راسي. لا لا ماكش خادم جملة. هاك 5000. لا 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 ماكش خادم. لا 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 هاي ايش هني تعطيني شي حتى يا خويا خذ تاكسي gratuit. لا ما ناخذهاش التاكسي وانا خذيتها قبله هو. يرحم والديك انا خذيتها قبل. قطع اقسام بعدين عرعور قدام العباد. عرعور يا دي عطينا نعيط لك الحاكم تنوريك عرعور تدلو. الحاكم يخدم على روحه. يخدم على روحه واه تخدم على روحه وانت تخدم على روحك زاد. هو يخدم على روحه وانت تخدم على روحك. ماكش ماخذها راه برجولية. اسمع يا ولدي منا ولا منا اهبط معاها. نحوس فيكم الاثنين. كلمة نحوس فيكم الاثنين. كلمة كلمة. الاثنين كلمة. وانت ابعد عليا. وانت ابعد عليا. تمسنيش. ابعد عليا ما تكلمنيش. كلمة كلمة بس. قول لي ترى. لا لا كلمني. كلمني هاي ايش عملت؟ تحرمني من 30 دينار. نحرمك ولا من 100000. لا لا تعطيت عليا. لا يا ودي مانيش نستعطى فيك. لا لا ما نحكيهاش. كنا جاي لك انت. عليه؟ كنا جاي لك. كلمته كنا جاي لك. يا دي دقيقة. انا خذيتها. يا ودي والله انا خذيتها تاكسي. معلم تعطيه 30. نزيد عليك 30. دوس فيها انت عندك ترزق بالفلوس. ترزق بالفلوس. ثلاثة صغار. ما انا ما نحكي عليك. ثلاثة صغيرات. انا شفتك في اخرى ولا امشي على ساقيك. ما عادش رحمه في البلاد. ما عادش رحمه. ما عادش حتى رحمه. لا لا ما نحكيهاش. ما نحكيهاش. ما نحكيهاش. مانيش حكيك يا ولدي. لا. انت اللي عامل العروض يا هذه خليه انت اللي عاملها انت. هذه سايب انت يا ودي انا سايبه انت اللي عاملها. انا تنزل كاميرتك يا ودي برا خذ تاكسي، برا خذ تاكسي. لا ما تاخذهاش، ما تاخذهاش. لا نزل. انا باقي ما تاخذهاش، ما تاخذهاش. شنو بتقدرني؟ بتقدرني؟ لا طالع خدمة هكايا. لا لا ما نمدلكش، ما نمدهاش. معاك معاك ما نمدهاش، ما نمدهاش، ما نمدهاش. لا مانيش مددك، لا مانيش مددك يا ولدي، مانيش مددك. هاي تتذكر اختك، هاي طبعا. لا لا يعاونك، يعاونك في الرجل اخي. كان برجولية، كان برجولية. السلام عليكم. صارتني صارت. السلام عليكم. عليها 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 عليها. يا رب العالمين فيك. سكر اخويا. سكر. السلام عليكم. سلام. عسلامة اخوي. سلام. بالله كان في طريق القمرت. ها؟ مزروب. قمرت؟ اي نعطي خويا 30000 مزروب عندي رجعوا على الاخر. قداش تعطي؟ 30. تركبوه معاكم لا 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 سامحني ليش في ركب؟ وين ماشيين؟ طلعت كليونات احنا سكره ماشيين. هي سكره في طريقنا. لا سامحني 16000 تاكسي عليه باش نطلعوك تاكسيات. مزروب على مزروب وكبس بالتاكسيات. سامحني لا ثم تاكسيات. هي حتى هذه تاكسي. تفضل. انا سارة نسمع فيا. تفضل نسمع فيك. فما فرق بين 4000 و 30000. d'accord ولا ايه؟ اسمعني بالمنطق. معناها اسمع. شو خلتني معاك كلمة عايش خويا. تفضل. انا اول حاجة حبلة نمشي بالسيف. ربي يخلص الحاجة الاولى. ربي يخلص وحدك. يعطيك الصحة. واحنا اللي حبسناك قبل من المفروض ما فيهاش حكاية 30 و20 احنا ناخذ في التراب يظهر لي 4000 و 5000 فلوس. مش فلوس قدام 30000. نعم. قدام 30 ما مش فلوس. باهي لحظة برك. انت ما عندكش حق. دقيقة. انا ما عنديش حق نتاعي. انا ما عنديش. برا اطلب لي الحاكم، هاو المفتاح، اطلب لي الحاكم، نحي ال plaque. اطلب لي الحاكم. انا مانيش حرقه من هون. اطلب لي الحاكم مفتاح تاكسيه وعندي. اي نتاع شنو هذه طلع؟ رجع المفتاح. لا ما رجعوش المفتاح هاو عندي. هاو عندي المفتاح ما رجعوش. تفضل. نتاع شنو انا؟ لا لا من هنا لا من هنا. لا خليني نهز عندي. نتاع شنو؟ ما تجيش ما تجي تاخذ قدامي مش صلى عليه وسلم. تاع شنو؟ علاه نسيت نحيها ال plaque بلاصة. ما عندكش الحق انت باش تحكي على هكا ترى احنا طلعنا معاك قبل وانا كنت مع شنو؟ ايش ايش يا اخوي يا اخوي انت ما كنتش انا حر ب 30 دينار braquage تحكي عليها. ما تحكيش معاك 30 دينار كيف braquage شنو؟ شنو انا كان عندي نقول لك انا حاجة انا قبل مش قدام الناس هو علاش هو انا كرهت انا ما حبش. انت مراة اسمع شنو تعال هاي ال plaque نحيتها جنب. تاكسي شنو تاكسي؟ يا مدام اسمعني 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 رجع لا ترجع المفتاح. لا مانيش راجع. مراة ما تخليش معاك تعمل فلوس يا خويا برحمة اخوك اجي من هنا اجي من هنا ابعد علي يا عجبتش ابعد يا خويا ربي يهديك هو تعمل مشاكل. وانت ça va هكا شيخه. هذه برا يا معلم تو عملت لي مشكلة اخويا. برا اطلع اخويا يرحم والديك برا اطلع. باهي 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 اطلع اخويا ما تدخلك حاجة زي كده ما عادش عليهم. تفضل انت ما نطلعش معاك يعمل في braquage العباد ما نطلعش معاك. اي نعم ما نطلعش معاك. علاه انا من مناتك انت ولا من التاكسي؟ انا كلم فيك تعيط عليا وهاني ماشي تعيط على البيت برا خفت عليا. عليا تفضل شنو صاير؟ نحي ما تحكيش معايا. هو خير منا. خلاص خلاص هو شوية oui ما يصيرش نسمعك. يا معلم ايه.